هاد البيس ديالي، ولكن ما جاتش الوالدة نصلح البيس ديالي ونخليكم خلي البيوت اخرين. نخلي البيوت الاخرين. يعني donc عما ولدي. رمضان مبارك سعيد. الله يبارك فيك ولدي. يا غبرتي على المشاهدين، اليوم ما شاركتيش معاهم الفطور ديالك. ايوا ولدي، ما قديت، والله الا راني عيانه، راني عيانه. انا جبت لك واحد الهديه. ايوا الله يعطيك رضا لي. ها هي الوالده. بسم الله. باش ما تبقايش تقرضي بيديك. والله الا بسم الله، والله الا هذه اللي هذا خصنا. سميتو؟ راه كانت عندنا وخسرات، ويني. سميتو ماشي. هذا. hachoir. ال hachoir، كتبوها الناس في التعاليق. وسولتك قبيلة قلت لك الوالدة نديرو خبزه بالشحمه، بغينا نطيبوها في الفران، قلتي لي راه خصنا ال hachoir. نجيب خبزه بالشحمه ال hachoir؟ انا خبزه بالشحمه خصها ال hachoir؟ ايه، تنديرو فيها البصله، تدير فيها الفلفله، تطحن فيها. خبيزه. هاي هاي، والله حتى الخبيزه. ها انتم فيها جوج. الخبيزه. فيها جوج كيسان الوالده. شوف شحال ديال الموس فيها. فيها هذا ديال الزاج. هذا ديال الزجاج، وفيها هذا ديال فيها هذا. ديال inox. بغيتي تحولها لهنا حول هنا. وفيها هذا، خلاص. هذا تدير هنا، تدير هك وتدير هذه هك، ها انت ها. ايوا كي دايرين المشاهدين؟ لاباس عليكم؟ انا راه قبيلة باش نط الصباح حيت الوالدة متشاده هي والوالد على هذا ال hachoir. قالت له شري لنا hachoir، هو قال لها والله ما نشريها، كنشريهم كتخسروهم، ما كتعرفوش تخدموا بهم. شنو دابا الوالده؟ واش الوالد اللي عنده الحق ولا انت؟ واش ما كتعرفوش تخدموا بهم وكتخسروهم ولا شنو؟ لا ولدي، انا شحال هو عرفتي شحال دازو عندكم الهاشوارات وحتى وحده ما كتصدق لكم؟ واش ما كيشريش ماركة مزيانه؟ راه ما تشريش ماركة اللي مزيانه. ما عمروش راكم بحال هذه. ها هي، ها هذه كلها وجلدتها. هذيك سولتوك من هاد الجلدات كتحطيهم من تحت. اه، تتحطهم هنا. دابا هادي تدير هنا، ها لا هكا. دابا هادي جلده ديالها وهادي جلده ديالها. هادشي راه الوالدة تيخصو المحاوله. اييه ولدي. داكشي اللي كاين. وهاد المرة باش تخصك شي حاجة بلا ما تبقاي تقابلي مع با قدور. با قدور دابا راه ولا على سبه، و surtout في هاد رمضان. والله الا كثر. والله في هاد العظيم هاد رمضان نيت. رمضان المشاهدين راه بحال راسي كمي دابا خصنا حشيش. دابا خصنا كاس العصير. ها؟ دابا خصنا كاس العصير. كيفاش كاس العصير؟ هذا سميتها كي تيقولوا لها وعده، نسيتو كاع. Moulinex. Moulinex. كاينه Moulinex الوالده. خسروا. حتى هي خسرات. لا لا الوالدة ما خسر. زوين. لا يا ودي، ضربني البرد. خسرنا ال hachoir، خسرنا Moulinex، خسرنا ديك هذه ديال الميكا، ديك الطحانه اللي ديال لا شوفي، اسمعوا المشاهدين باش نكون معكم صريح، والله العظيم الوالدة ما كتحاول. واش حيت نتوما عروبيات ما كتفهموش لهذا الشيء ديال ودابا شكون اللي بقى يا ولدي؟ دابا انا شرفت، واش انا كنت تندير غير بالمهراز، تندق بالمهراز وتنوض بحالاتي. شوفي، دابا كاين واحد المساله. ترى ربيعة راه خصني نهضر معاها في هذا الشيء هذا وما خصهاش تقلق. هذه الوالدة باش تسالي بها، سواء هذه ولا Moulinex ولا اي حاجه، خصها تغسل خصها وتمسح. تغسل وتمسح وتحط في بلاصتها. كاين. دابا نتوما كتساليو بها وكتخليوها هكاك، ال pièces ديالها كيتجلى. راه عندي في البرطمه، غير ما مشيتش نجيبهم. عندي ال hachoir بحال هكا، وعندي Moulinex، وعندي ديك hachoir صغيره، غير ما مشيتش لمكناس باش نجيبهم. عاوتاني الا مشينا لمكناس تلقاوهم. مشيت جبتهم من مكناس، ما تخلينيش نجري وهما كاينين في مكناس. وعاوتاني الا تانتيا مشينا واحد عاوتاني واحد الا مشينا المصورة تانتيا. الا مشينا لمكناس عاوتاني بغيت نطحن شي حاجه، عاوتاني نمشي منا دابا نديهم. بغيت نعرف واش حنا فارقين دابا، واش انت دابا كتجمعي في ديك البريط ما عندك في مكناس؟ ايوا شنو، انا مشيت تلقى عاوتاني باش نقضي شغلي انا، لا بغيت ندير كويس العصير ولا بغيت كاع الماعن الزوينين كتديهم لتما. لا لا ولدي، لا والله مخططه تنشري. ها وهاد الكوزينة الجديدة شكون عمرها لك الا بقيتي كتهزي المعينات وتديهم للمكناس؟ انت. ها؟ لا لا، ما نديش من واخا هنا. دابا غنشري. ما حتى حاجة ما غتبقى. نديهم. كلشي غيتهرس. لا لا والله ما حتى حاجة ما غتبقى. لا لا، حنا خلينا كوزينتنا القديمه. انت غتعندنا كوزينتنا القديمه، نبقاو نقعدوا فيها، ومحيت نبغيو نصوروا لا، ولا جا أنا شي ماشي ضيف نمشيو لتم. شوفي الوليده، ماشي على التصوير، خص غير النظام. خص غير النظام. النظام. هذاك الشيء اللي كاين ولدي. أي هذاك الشيء حاجة اللي كاين. شوفي، حنايا بس ما المشاهدين، حنا راه الناس ديال العروبية فعلا، ولكن جات الناس العروبية دابا راه ودابا راه ما بقاش ديال العروبيه، راه ولا كلشي ولا بحال المدينه. راه كلشي ولا اللي في المدينة ولا هنا. الروبيني لاصق في الحيط، الضواء لاصقين في الحيط. كلشي كاين. هادشي هذا هاد التخربيق اللي بقى تيتباع كلشي تراويه موالي العروبيه، راه خص غير اللي تيعرفوا اللي كان باقي صغير. غزاله هاد ال hachoir، عجبتني وكبيره. صحتك وراحتك الوالده. الله يعطيك الصحة ولدي، الله يرضي عليك. يلا الوالده، نمشيو نهبطوا نوريو للمشاهدين الدار، حنا شعلنا فيها الضوء، ركبوا النقايص. ركبتوهم؟ ركبناهم، يلا. انا كاع ما هو شت. نضربوا دويره بالمشاهدين تما. يلا. يلا تفضلي الوالده. بسم الله. غيكون الصونيط هنا الوالده. ياه. غيكون لا، هنا في هذه الجهة هنا غيكون الصونيط. راك عارفه الا كانت ربيعة هبطت عندك من الفوق وكنتي ساده الباب هنا على برا. واجي الوالده، فين مشيتي؟ ايوا هاني جاية داخله داخل نشوف. ايوا اجي نشرح لك بعدا. اه هاني. دابا الصونيط درتو لك هنا باش ربيعة لا هبطت عندك من الفوق وكنتم نتوما سادين الباب هنا لداخل تصوني عليكم. والله الا حسن. اه هنايا. ماشي l'interphone، l'interphone غيكون على الباب ديالها برا كاع. هذا غير داك هذا غير السرسار. انا نوريك، انا نخدمو لك الوالدة وتشوفي راه حنا درناه، درتو هنا. زيدي الوالده، تفضلي. بسم الله بسم الله، على بركة الله. ودرناه هنا. يدخل الخير. هاني الوالده، نشعل نطلع ال disjoncteur، سمحي لي. هانتوما المشاهدين، هانتي الوالده. دابا نبرك هنا. ها هو ركبنا هنا البولات. هاي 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 هاي. هذا. هاي هاي، هادشي هذا ولا؟ عاودي صوني الوالده، هو هنا هي الصونيط. هو باش كنسدو عليه ما كيتسمعش مزيان. ايوا راه تا تسمع واخا. غادي يكون هذا المشاهدين اللي هنا، وهذا اللي وريتكم غيكون هنايا. غيكونوا جوج، غيكون واحد تما وغيكون هذا هنا. والله الا راكم زوين. عارفين الا هبطت رابعه تقدر تلقى هذا الباب مسدود وتقدر تلقى هذا مسدود. مثلا الا لقات هذا محلول ودخلات تصوني هنا، يعني غير هذا الصونيط. الوالده، هذا الصونيط هذا علاش درتو هنا؟ غير لينا هنا، حنا مانين الدار. اما الناس اللي غادي يجيو، ضروري غندير صونيط على برا في الباب على برا كاع. ان شاء الله يا ربي. هذاك غيكون ب l'interphone. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله ولا حنا حيينا. يلا تفضلي الوالده. بسم الله. يا بسم الله. بركة الله. بركي هنا الوالده، هانتي دابا درنا هاد النقايص هادو كيشعلوا بالضو، هانتوما ها هما كتشوفوهم، ها هما شاعلين بالخضر، تيقولوا لهم بوصوارات. والله الا هادشي هاد الدار ولا تتنطق باقا ما تصبغت. ها؟ والدار باقا ما تصبغت وباقا ولا تتحمق. ولا زوينة الوالده. والله تتحمق بالله. ها انتم المشاهدين، ها حنا تتحمق. ركبنا الضواو، النقايص ما ركبناهمش كاملين. ما بقى والو ان شاء الله يا ربي. النقايص ركبنا غير هاد القجوره ديالهم التحتانيين حتى دوز الصباغه عاد غادي نركبوا البطاط ديالهم. ان شاء الله يا ربي. والله الا هادشي ولا غزال. اجي الوالده هنا، هذا خلاص البيت ديال ها انتم حتى هو واش عارف فيه الضو، راه مازال ها هما les spots، يعني تقبهم، تريسيان، ولكن مازال ما ركبناهمش حتى يجي الكباس يفيني الا كاينه شي ضربه الا كاينه في القبص ودوز الصباغه عاد نركبوا les spots ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله يا ربي. شوفوا هذا واش هو راكب فيه الضو، هذا راه راكب فيه الضو. درت هاد البورات هما مشاهدين غير مؤقتين، راكم عارفين غير على حسب الصباغه غادي يكونوا كيخدموا في رمضان، غيجيو من كازا وراكم عارفين يقدر يبغيو يخدموا بالليل، الا بغاو يخدموا بالليل يشعلوا الضو. هاد البورات هادو راه غير مؤقتين غادي يتحيدوا، غيكونوا هنا تريات وغيكون ال LED وغيكونوا les spots. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله الا هي في الرزق الله يعمل سيدي ربي يزين ايامك اولدي. ان شاء الله باذن الله. يزين ايامك اولدي، الله يزين ايامك. ها انتم راه غير بوله شاعله تبارك الله ما شاء الله، وعاطيه. عاطيه. غير بوله وعاطيه تبارك الله. هذه خلاص راه ما فيهاش البوله، هذا الصالون ما فيهاش البوله. والبيت ديالي، البيت ديالي واحد البوصواره مازال غتزاد هنا، راه حقاش غير البارح، مع تعاود الحيط بالمرطوب وهاد الباطا جات داخله بزاف وتعاودت، حتى هي راه غتكون بحال هذيك، يعني بوصواره هنا بوصواره لهيه كيتحكموا كاملين في هاد البوله. مثلا انا خارج من هاد البيت هذا، نشعل منا ونطفي منا نفس البوله. لا مشيت عاوتاني خرجت. عاوتاني من البيت ديالك الوالده، من هنا ومن هذا البيت هذا. والله احسن. يعني نفس البوله كتحكمي فيها اي واحد. فيها اي فيها. من هنا هانت، من هنا، من هنا، كل بيت. ومن هنا، ومن البيت ديالي، ومن هنا من الدخله ديال الدار هانتي. والله الا زوينة يا ودي. وفيهم غنطفي الضو هانتي، وفيهم الضو الوالدة هانتي مع بالليل هانتي كلهم تيبانوا فيهم واحد الضو، كاين بالخضر كاين بالازرق، راهم معروفين هاد البوصوارات هادو. زوينة والله الا فنين. هاني الوالدة سمحي لي. حيت كانوا الخدامة هنايا انا ما هودتش. قال لك ام واحد ما هودتي لنا لا فطور، ما هودتي لنا غدا، ما هودتي لنا. شكون؟ الخدامة. ما هودتي لنا، قال لك ام واحد فطور، ما هودتي لنا غدا، ما هودت له. حكم علينا الله، هذا شهر الغفران وشهر الصيام. على رمضان. على رمضان. كلهم لو بغيتو تاكلوا رمضان نهبطوا. الله يسلمك. وهذا البيت ديالي المشاهدين، راني كنخمم وكنفكر شي بيت النعاس يكون واعر الوالد، بغيت شي بيت النعاس يكون ولا في الاحلام. يا ولدي الله يزيد لك، يزيد فيا. ان شاء الله باذن الله انتم المشاهدين. يا ولدي مرة راسك. شوفي البيت ديالي غنجيب له مهندس ديكور. انتم المشاهدين الشرجم ما شاء الله كيطلع الطبيعة. هنا غتحلو تشوف الطبيعة كلها. هنا غادي تكون ناموسيه ب les coiffeuses ديالها، غيكون l'habillage طالع في هذا الحيط كامل، وغادي يكون l'habillage عاوتاني هنايا بالتلفازه en face مع الناموسيه، غيكون هنايا ال coiffeuse بالمراية ديالو، وهنا هذا ال dressing ال placard. بصح بصحتك اولدي، برا راسك مع راسك. هنا ما ركبناش البوله، شوفوها ما يعني تقبل les spots. غنشوفوا الحمام الوالدة يجي. ما ركبش البوله هنا. ها انتم المشاهدين النقايص اللي درنا هذا ال marron، راكم عارفين حنا عندنا. ها انتم هادو هما النقايص اللي درنا. هذا الحمام هو ركبوه. عجبوني والله الا عجبوني هاد النقايص. هاد النقايص الوالدة ما كيتوسخوش. دوك البويض دغيا كيتكرفسوا، داكشي علاش درت هاد ال marron. هنا هاد البلاصة هادي ديال البيرو هنايا. شوفوا الخدمة عاد ولات المشاهدين ديالك، شوفوا الحيوط تفيناو. اما داك السيد الله يسمح ليه غير تكرفص علينا، كان تكرفص علينا في الاول قسما بالله الا تكرفص علينا واحد التكرفيصه ما نقول لكمش المشاهدين. شوفوا الحيوط كي ولاو، واخا ضيعنا في السلعة، ضيعنا في ايوا واش يخلفوا الله. دابا مول القبص راه غدا غادي يجي المشاهدين باش غادي يفيني. ها انتم نوريكم كاين بزاف ديال الضرابي وقعوا لنا هنا في القبص، بحال هاد البلاصة، بحال هاد البلاصة هادي هنايا. ها انتم شوفوا بلاصة تقاصات هاد البلاصة هادي هنايا، عاوتاني هنايا المشاهدين. ها انتم شوفوا هنايا، يعني هاد البلايص هادو كلهم خصهم يتفيناو، كاع البلاصة اللي تقاصت غادي تتفينا تولي تعاود ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله يا ربي لا يترزق. لا كلشي. مازال الوالدة تشوفي غادي تصبغ الدار وغادي تبدل عليك 100%. حتى هنا ضربوها. ها؟ حتى هنا. كلشي الوالدة، كلشي. سيري نوريو للمشاهدين في الكوزينة. لا هنا هذا ال couloir. كاينه البوله الوالدة، ها هي. فين؟ ها هي. كاينه البوله، ها هي البوله. وضروري الوالدة البوله، علاش؟ ها هي. كوني هاني الوالدة، درنا لك البوله في ال couloir، درنا لك ديك الحفرة. داك النهار كنت غادي نطيح فيها. ها انتم المشاهدين، ها النقايص كي جاو. هو صالون، هذا صالون، هذا ماشي كوزينه، صالون، هذا صالون. غزال ما شاء الله يا ربي. النقايص هنا راه مازال يجي مول الخشب يركب. النقايص هنا راه مازال ما كملهمش المشاهدين بالتركاب، ها هما هادو راكبين. ايوا كون سبق الكوزينة راه غادي يجي جلايجي يكمل باش يدخل. دابا غادي يجي جلايجي يكمل، وباش غيجي النجار يحط الصنادق ديال الكوزينة potager. وان شاء الله راه ما غيفوت رمضان غنكونوا ساليين ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله يا ربي، لا كتب ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. باقي برا باقي. ان شاء الله. انتم المشاهدين هذا باقي هذا المحل بلا مول الالومنيوم حتى هو راه جا عاود العبار، لحقاش داك العبار كان جا خدا العبار في الاول، ولكن راكم شفتوا الخدمة كلها تعاودات ولا جا عاوتاني عاود ولا جا عاود العبار. غير هو الالومنيوم المشاهدين ما عرفناش اش من لون نديرو في الالومنيوم، والله ما عرفت. كاين ال gris، كاين بزاف ديال الالوان. شوفوا هذا ما دارش فيه البوله، هذا الصالون ما دارش فيه البوله هذا الصالون. ايوا تبارك الله عليكم المشاهدين، احنا ضربنا بكم دويره اخر الاصلاحات. هاتي وليتي بالصونيطه الوالده. هذا درناها المشاهدين غير هنا بيناتنا حنا مالين الدار. يخطيك علينا. و l'interphone. تبارك الله عليك اولدي. L'interphone غيكون هنايا وال sonnette ديالو غيكون على برا، هذاك في الباب ديال برا كاع ديال الدخلة ديال الدار. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله الا هي في الرزق. هذاك l'interphone غيصوني عليك واحد غتقولي شكون عاد تحلي، هذا لا. ان شاء الله يا ربي. وهذا غير داخل، غير داخل. طفي داك les joncteurs. Disjoncteur يا نطفيو. وهذا الحمام ديال الضيوف، هو راه فيه. ها انتم هنا كانوا مساكن دوك الدراري اللي صايبوا لنا الفران، هنا كانوا مساكن كيباتوا. راه مازال غير خلي ما تخرجوناش غادي نوليو. راه مازال غادي يرجعوا. وراه جايين الصباغه تا هما من كازا. ياه الصباغه تا هما من كازا. ايوا تبارك الله عليهم، تبارك الله على صحاب كازا. تا هما راه غادي يبقاو يباتوا هنايا. ان شاء الله هذا ويفطروا معنا هنايا ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله يا ربي. يلا تبارك الله عليكم المشاهدين. تبارك الله عليكم المشاهدين، مع السلامة. وسمحوا لنا وقبلوا علينا، احنا غير تنبغيو نشاركوا معكم، تتقولوا لنا علاش ما تتصوروش، وحنا درنا الفطور وما صورناهش معاكم، وان شاء الله باقي الايام طويلة ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. الله يحفظكم ومبروك عواشركم، وتصوموا رمضان بالصحة والراحة وطول العمر يا ربي.